خاص باش توصلوا ليه خاص ما تكونش بعدا الدولة بوليسيه باش توصلوا لهذا الشيء. الشيء هذا راه خاص تكون عندكم جامعات في المستوى الكبير، خاص يكون عندكم تعليم في المستوى العالي، خاص يكون عندكم شعب واعي. هذا الشيء هذا راه خاص يكون عمل ديال 20 سنة، 30 سنة، 40 سنة، 50 سنة. الناس باش وصلوا يقدروا يصنعوا شي حاجة، ماشي بين عشية وضحاها. نتوما ال pièces كله كتجيبوه من العالم، تخربق عليا تما. والمشروع شاد وزير وجايبينو تيتصور حتى هو، حتى اللي جا كيتصور تما زعما. انا المشكل اللي بغيت نعرض عليك هو كتشوف واحد الصورة اللي واضحة يعني بائسه اللي هي بحال هذه، وكيفاش نجحوا انهم يردوا منها انجاز قومي. اما نجحوا ما والو، الحمد لله راه كاينين الناس كيوضحوا في هذا الشيء هذا، كلشي تيعيق. الشعب مليان اش كاين الجهل عند الشعب.